السلام عليكم واسعد الله اوقاتكم، اهلا وسهلا فيكم اعزائي بحلقه جديده. اليوم بدنا نحكي عن ستوب موشن، الصور المتحركه. راح اركز على 5 محاور رئيسيه: الاضاءه، التحضير للتصوير، اعدادات الكاميرا، ومن ثم التصوير والمونتاج. الكاميرا اللي تصورني الآن بتاخد 25 لقطة بالثانية، بينما في ستوب موشن احنا بناخد ما بين 7 إلى 10 لقطات في الثانية فقط. زي ما تلاحظ في المقطع هذا واللي سويته لنهاية فيديو على قناتي العائلية اللي بنسوي فيها أعمال فنية، حبيت أعرض السمكات بطريقة شيقة، فكانت هذه فكرة جميلة لنهاية الفيديو. لنفس القناة واللي يسعدني اشتراكك فيها، حركت البطريق هذا على نغمات رقصة البطريق، والنتيجة النهائية كانت زي ما انت شايف. بابا يلا يجي هلا يا بابا يجي من السفر ويرجع البيت عشان يلا باي. بالنسبة للإضاءة لازم يكون عندك تحكم فيها طوال فترة التصوير، لذلك يفضل تسكر كل الستاير وتطفي أي إضاءة أخرى غير اللي بتستعملها للتصوير على السيت اب. وبالنسبة للملابس يفضل تلبس شيء أسود، لأنه الملابس البيضاء أو الملونة كمان راح تعكس الإضاءة على السيت اب وتصير تتغير معك كل صورة عن الثانية، واللي في النتيجة بالأخير راح يعطينا فليكرينج بالصورة واللي ما بدنا إياه. بالنسبة للتحضير للتصوير وتجهيز المكان، لازم تختار مكان ثابت ما يتحرك معك وقت التصوير، وتثبت الخلفية. أنا مثبتها بلاصق على أساس ما تتحرك معك وانت بتحرك الأشياء، وكمان أي شيء تاني عاوزه يكون ثابت بالصورة تنتبه ثبته بطريقة على أساس ما يتحرك معك طوال فترة التصوير. أما بالنسبة للكاميرا وإعداداتها، فالكاميرا طول الوقت لازم تكون على حامل قوي ما يتحرك معك طوال فترة التصوير. وبالنسبة لإعدادات الكاميرا لازم كلها تكون على المانيوال، إن كان الآيسو حساسية المستشعر، أو الشتر سبيد سرعة الغالق، أو الأبرتشر فتحة العدسة، على أساس ما تتغير معك الإضاءة بين الصورة والثانية. علشان نتجنب أي اهتزاز للكاميرا خلال التقاط الصور يفضل نستعمل ريموت أو بلوتوث أو نستعمل التايم لابس. بالنسبة للتصوير اليوم حوريكم كيف حصور مقطع صغير راح استعمله كفاصل في نفس قناتي العائلية. أعديت الكاميرا بحيث تاخد لقطة كل 20 ثانية، بحيث انه خلال 20 ثانية اقدر احرك الحروف. أما بالنسبة للإيديت والمونتاج، أنا راح أستعمل أدوبي لايتروم في معالجة الصور، وبعدين راح أستعمل دافنشي ريزولف في معالجة الفيديو. واللي بحب منكم يستعمل الجوال أو الآيباد بنصحه ينزل برنامج اسمه ستوب موشن ستوديو، برنامج مجاني وسهل الاستعمال، راح تتعلم عليه أول ما تنزله. في منه فيرجن آخر مدفوع متطور اسمه ستوب موشن ستوديو برو. نزلت الصور على اللايت روم وعملت عليهم بعض التعديلات في الكونتراست والألوان، وكمان عملت لهم كروب على أساس يكون مقاسهم 16 إلى 9 مناسب لحجم الشاشة. حطيتهم في فولدر واحد. زي ما تلاحظوا هذه المجموعة من الصور أعدت ترتيبها بحيث الصورة الأخيرة صارت الأولى والأولى صارت الأخيرة، وعملت مجموعة تانية من الصور لكرمشة الورق على أساس تكتمل مع الفكرة النهائية بتشوفوها في الأخير. بصدرهم بفولدر واحد بدي أسميه later on، وكمان بدي أغير أسميهم كلهم الفايلات later on، وأضيف لهم رقم تسلسلي بيبدأ من 100. وبالنسبة للحجم حخلي الضلع الأكبر 4000 بالبيكسلز وأعمل لهم اكسبورت. هيك صار عنا الفولدر كامل بكل الصور. بدي اروح على دافنشي ريزولف. انا فتحت بروجكت جديد سميته ليتر اون. باخد الفولدر نفسه وبسحبه على التايم لاين
إذا حتلاحظوا حتلاقوا السرعة هنا على نفس السرعة بتاعت البروجكت اللي هي 25 لقطة في الثانية. فاللي بنسويه بنعمل رايت كليك وبنروح على تغيير السرعة Change Clip Speed، وبنخليها بدل ما هي 24 لقطة في الثانية بنخليها 10 لقطات بالثانية علشان يطلع معنا بالشكل هذا. بالنسبة للصوت أنا سجلت كرمشة الورق عن قريب من المايك وضفتها على التايم لاين، وهذه طلعت النتيجة. الفاصل هذا راح استعمله في فيديو بيشرح طريقة تدوير الورق وعمل أعمال فنية منها، لذلك استلهمت فكرة استعمال ورق الجرايد في كتابة كلمة لاحقا وبعد لحظات. راح أوريكم كمان مثال بسيط على تحريك الصحن هذا. بثبت الفوكس وبعمل الإعدادات على الكاميرا بحيث تاخد صورة كل 15 ثانية. هصور الصحون هذه بنفس الطريقة. هيك بنكون انتهينا من حلقة اليوم. أتمنى تكون عجبتكم واستفدتم منها. إذا أنت أول مرة عنا في القناة لا تنسى تشترك وتفعل جرس التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. ادعمونا باللايك والشير والسبسكرايب علشان نستمر في تقديم هذه الحلقات. شكرا، السلام عليكم.